بعرفش اذا في شيء قزاز في؟ في حاطين قناص هون كان يضرب هيك. قناص. ليش؟ ليش؟ ما بعرف. ما تعرفش منين، تعرفش منين طخ كان يجي، كانت ساعة حرب عندنا هنا، مليان طخ والدنيا حالي حالي، شايف؟ حتى عندنا في إبضان هون الشباك تخزك من الرصاص، هاي كله كزاز. لحاله اخذوه من هون.